متكبر، شايف نفسه، لان عنده شهادة، لان عنده فلوس، لان عنده منصب، لان شايف روحه يفتهم، قارئ كم كتاب. شوفه حتى مدلغم، ما متواضع، لو كاظ لان يفتهم، ما دام يفتهم ويكون لازم يدلغم. ماكو ربط اصلا، ماكو ربط. العمق ما يلغي البساطه، المفروض يبقى بسيط. لا، شايف، لذلك يستنكف، اني كذا، انا درجتي كذا، اروح اقعد ويا الزغار، اني كذا. لذلك تشوف حتى بعض الناس اللي عندهم شوية مرتبه علمية لو مرتبه كذا، تشوفه يستنكف يستنكف يستنكف. يعني شباب صغار مثلا عندهم مجلس ما يحضر، انا احضر ما يليق بي. شوف بعض الناس عنده منصب ديني مثلا، منصب دنيوي، يقول مو شأني، مو شأنيتي، مو شأنيته، مو شأنيته، على اساس هو شيء يعني مو شأنيتي اني. هو اخرها يا كله متر ونص بالقبر، كله على متر ونص. هذا هم الدفان الله يوفقه ما يسويها مترين لو تنقلب الدنيا، مشغول.